اسمه الفيلا يا حسام. ايوه يا ريت اخذناها اللقطة. هلا عبد العزيز على شط جونية مينا. عبد العزيز شو شعورك انت واقف بين السما والارض؟ هون هون طلع فيي بين السما، مين السما، بين السما والارض، شو شعورك؟ لا انه عادي يعني دائما كذا مسوي. ايه بس نزل على الصخرة لتحت. ليش؟ خلص خليه هون. لا تحت احلى. لا بده ينزل. ساعدوا ساعدوا يونس. عبد العزيز بده ينتحر. لا ما تنط ما تنط، في ازاز من تحت. ازاز تجرش ازاز. ينزلوا هيك صح هاي. انا مسكرك. عزوز بعد معك دقيقة عندك بروفا، بدنا نروح على الاوتيل. بعد معنا دقيقة بدنا نروح على الاوتيل. خد بورتري يونس. خلي وشك لهون. لا هيك بتصير الشمس. لا لا هيك هيك ليطلع كله بحر. بس خلي وجهك لعند هيك بعد شوي. حلوين روعة. ايوه ايه يا عيني عليك. يا وين تمام. هلا متوجهين على الفندق عشان يلبس ودغري على الأكاديمية مشان البروفا. فشيت خلقك؟ خلص. انا ام الفيلا يا حسام. باي يا بحر. يلا يا دوب. يلا يلا. أعزائي، وهو زكريا يمسخها ومضطر أوقف له الكاميرا. يلا طفي. لحظة ما طفي. يلا okay، يلا على الفندق ودغري على الأكاديمية كرامة البروفا. Bye bye.